شعبي العزيز، أيها المواطنون الأعزاء، إن هذه الراية ترتفع لجعلكم تعيشون سعداء في مستقبل أفضل. يا أبناء عمان، من أجل عمان كونوا عند حسن الظن بكم في خدمة عمان ماضيا وحاضرا ومستقبلا أقوى وعلى صوتا. الله معكم، يوفقكم ويرعاكم. ربنا اجعل هذا الوطن آمنا مستقرا، وجنبه كل مكروه، واسبغ عليه من عليم خيرك الوفير. وأعلم الله على السير على نهجه وإكمال ما أراد تحقيقه لهذا الشعب العظيم، إنه نعم المولى ونعم النصير.